السلام عليكم، سعداتك يا فاعل الخير. كاس العالم ديال الاحتياجات الخاصه، فرحان. الله ينوركم، الله يعطيكم. الخير ديالكم، الاحسان ديالكم، الصدقات ديالكم، غتشوفوا ان شاء الله فرحه ديال الايام. هذا واحد الشكر كبير سي مصطفى طوفيلي، هي المرة الثانية اللي كتنقل من مدينة برشيد، من ديال برشيد، باش ما محاش ليا خويا ايوب في الطريق. ندخلوا ان شاء الله نشوفوا الفرحة ديال خونا ايوب. كاس العالم ديال الاحتياجات الخاصه. الحياة ما كتوقفش. الحمد لله. الحياة كتستمر. فرحان. لا، سرح القدم. الرجل مسرحه. انت دابا القدم تتسرح الرجل. انت شتي كي درتي دابا. اليوم ما كاينش ناس وليد تتحفظها. voilà، لوح القدم، voilà القدم، سيمانه يحيد العكاز. هذا دابا مخير. هذا اللي صابح معنا. تفضل. صح خويا، على سلامتك. الله يفرحك. والله انا فرحت والله العظيم. خرج جري مع راساتك دور، واحد شوية غتولي تحيد piquet وخدام غادي يبقى عادي، فهمتيني؟ ان شاء الله واحد 15 يوم نجي ندير لك واحد contrôle. بالصحة والراحه. الاخوان، سعداتك يا فاعل الخير، واللي قادر يدير الخير يدير، واللي ما عنده شيء اضعف الايمان هو الدعاء. دعي مع الاخوان ديالك، الله يسهل علينا وعليكم وعلى جميع الاخوان. ما تنساوش الحديث الشريف كيقول: ان الصدقات تذهب غضب الرب. الله عز وجل كيقول: يا ايها الذين امنوا انفقوا مما رزقناكم. رزق ديال الله سبحانه وتعالى، اللي قادر يدير الخير يدير. الله يسهل لنا وعليكم والله يسهل على جميع الاخوان. السلام عليكم ورحمة الله.